بسم الله. الله تعب عندك البراري بيصيح. بسم الله. او بمناسبة عيد الام يعني وكده فهنسمي كده ونقول في عيد الام بفتكرك. يا عم خلص بقى ابو شكلك. في عيد الام بفتكرك تعيدي علي افكاري، فقلت تهديك واكتب لك وواسيكي باشعاري. انا اللي لو في يوم شفتك وحيده راح ابكي وهناتي، بلاش تستني يا بلادي اصول الخير في صبيانك. ديك البراري. بلاش تستني يا بلادي اصول الخير في صبيانك وتفتكر انهم منك ودول تجروا على كفنك، وانا اللي دايما افتكرك وهم يبيعوا احضانك. تروحي تجيبي تتبني ولاد ملجأ بلا وكسة، بيحيوا كل يوم نكسة وتنسي تصوني اولادك، وبعد ما كلهم ماتوا تعالي نربي احفادك، جايز منهم يطلع ولد يحيي لك امجادك.